السلام عليكم شبابنا بناتنا، شنو شبابنا بنات؟ السلام عليكم شباب بنات، شلونكم؟ ان شاء الله مرتاحين، رب تكونوا بخير. وياكم فروس الناصري او فراس ناصري، خادمكم الصغير، خادمكم الصغير. شنو ايديا مالهن شغل بالموضوع، خل انزلهن. حبايب قلبي، احب انزل فيديوهات لكم على اليوتيوب وبقناتي، هاي مالها شغل، وتشوفونها، وفيديوهات هادفة ان شاء الله وتعجبكم الشباب اخواننا والشباب بنات. فيديوهات بسيطة ومن شخص جدا بسيط، من كاميرا رخيصه. اقدر اشتري كاميرا، عندي كاميرا، بس حبايب قلبي اللي اطلبه منكم، القناة اريد توصل 10,000 مشترك على مود اقدر انزل فيديوهات يوصل له وهدف. اللي اطلبه منكم like اذا عجبكم، اذا تردوني انزل فيديوهات، واذا ما عجبكم dislike على مود ما انزل. واذا صار لي حافز وتشجيع ومن عندكم وفيديوهات تعجبكم، مو بس انزلها ايدي ما لها شغل، اشتري كاميرا، تجيني الكاميرا على مود اصور تصوير حلو واضح. انا عندي الكاميرا بس ما تفيد مال تصوير، كاميرا فيديو اشتري ما تصوير. افتهمتوا من عندي؟ يعني عرفتوا انا شريد اللي اريده من عندكم، هذا تشتركون بالقناة 10,000 وتشوفوني، تحبون انزل لكم فيديوهات لو لا، وهي على فلوقات، على نصائح، على اي شيء. اخوان خاب ايدي ما لهن شغل. okay شباب، لا تاخذونا على الحركات وهاي، بس حبيت الطف الجو بالسوالف ما قاعد انا القناة. Bye bye، في امان الله، الله يوديكم.